تاعنا. صباح الخير احلى متتبعين، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. مهم شتي والله عطانا على قد النفع، راه كتصب، ومادام هاد الحال شوية برد الخوت، قلت علاش لا ما نشاركش معكم واحد الرفيسه على تركه. كنت بكري البنات بانت، عرفتي تشوفوا بريمتي مغسوله، معناتي مغسولين، بوطتي محكوكه هي. ايوا ها نتوما نشارك معكم شوية ديال الدجاج ها كنقليه، درت شوية ديال الرفيسه ولا العدس ديالي درتو كيرطاب، ها شوية ديال الحلبة حتى هي درتها، ها هي نديرها كترطاب مع العدس. ايوا واحد شوية ما كيبغيش السي محمد، المهم ما ديوش على لافوفو ديالي راه يلاه درت فيه. هانتوما البنات عجنت عجينتي بالصباح بكري، خليتها كطلق، حويجاتي مصبنين، حوايج الحوت ها هما يا البنات اما تصبنوا غادي نشرهم غير في الدار. ايوا ها نتوما مع الروتين اليومي ديالي ديال نهار الاثنين، راه ما كنرتاحش. باش تقولوا ساره كترتاح، راه ما كنرتاحش الخوت، راه تماره فين ما كان تابعاني تابعاني تابعاني. المهم نتوما معايا التحضيرات ديالي ان شاء الله نكون خفيفة على قلوبكم، ما نكونش حامضه، ونكون بانان وتفاح ان شاء الله. وعجبكم la vidéo ديالي وهاد الوقيته هادي ما تنساوش يا like الخوت، الدعم ديالكم الله يجازيكم بالخير والله يسهل عليكم. اللي دخل عندي جديد مرحبا به، وكنرحب بالجميع القديم والجديد. المهم راه عرفتي ما ديوش عليا، راني مريضه الخوت، ما شكيت عليكم الشكوى، الله فيا الحلاقم صبحوا فيا، حيت كنكون سخونة وكنجي للدار كنحيد الدرة ديالي، راه ما نقولش لكم راه حلقي حالته حلاقمي مقرقرين عليا. المهم لا ساليت بكري ان شاء الله راه غنطلع للسبيطار كنهضر معاكم، وعرفتي عظامي كيديروا هكا كيرجفوا عليا. المهم هادشي اللي كاين البنات، بغيت نشارك معكم الرفيسه ديالي المتواضعة، ها نتوما معايا البنات. كنقلي شوية ديال الدجاج ديالي بالسمن ودامه الزعفران وشي ديال العشوب والبزار والسكينجبير والخرقوم بلدي وربع مربط راه هوايا، والثومه تلوحها مع العدس والحلبه، واحد شوية ديال الحلبة والزيت البلدي وشوية ديال الزيت الرومية. هادشي اللي كاين البنات في هاد الحلب، هاد الرفيسه ديالنا، والعشوب ضروريين كنسبيهم باش كيتقلى الدجاج، وهادشي اللي كاين البنات. دابا البنات غنبدا نطيب، وجدت القصريه ديالي الصغيرة المتوضعه اللي غنحط فيها ان شاء الله. هذا حيت كندير وحده فوق وحده وكنحطها كنقرصها هنايا، كنديرهم دايرين ما كنربعش، فهمتوا البنات؟ هانتوما كناخذ هكذا، واخا ما كنبانش انا ماشي مشكل، ما ديوش عليا، كنفند في spécial هوك، وكنجيب الثاني، كنجيب الثاني كنلاصقها مع بحال هكا، شفتوها؟ نزبط لكم باش تبان. كنبقى نقرص، اسمحوا لي واخا ما كيبانش ليكم، المهم انا راه باديه، ما كاينش اللي يصور ليا، هذا هو المشكل. كتجي طريقه سهلة ماهله بلا ما تبقاي تعذبي. ولا لاحظتوا البنات راه غنديرها ناشفة. دير pause المكان، نديرو غير طريقتنا البنات. شنو نحط؟ قوي. أنا مع الزوج. أنا مع الزوج؟ أنا ما نقرا، قال لي أجي تأكدوا. ها. علاش؟ ما تحيديش راه الحوايج. ضربتهم. كيجيو على هاد الطريقة البنات، شفتوها كيجيو هكذا مورقين، كيجيو ساهلين. وصافي نبقى على هاد الطريقة انا تنكمل. سمعتوني البنات؟ نبقى على هاد الطريقة تنكمل وانتم معايا ان شاء الله. بديتي ها انتم حباباتي، نوضوا شمروا على كتيفاتكم. ايوا هاد القصيعه بغاتها هاد الوقيته ديال البرد وديال الشتاء. نوضوا حباباتي، نوضوا صحاباتي، نوضوا شمروا على داك الدرعان، نوضوا طيبوا ليا واحد العام سيدي واحد القصعه. شو التريد ديالي كي كيجيني كيعجبني انا بحال هكذا. ايوا وحديتو مغسل، منها كان نقرص ومنها كنطيب ومنها كنفرتت. ايوا يا حباباتي ويا صحاباتي، ايوا نوضوا توقدوا ونوضوا صحصحوا. ايوا طيبوا ليا نعم سيدي شي قصعه فعلا تاركه. ها نتوما حباباتي، ها شي التريد ديالي كي كيجيني. ها حليتو مغزل، حليتو مغزل، حليتو مغزل البنات. ها نديرها ونعاود ندير في القصعه. ها ايوا انا غادا مع الوقت ديالي حتى تنجيب العشية ديالي وتنمشي نتكا. بديتي؟ ايوا هانتوما البنات قصعتنا وجدات غزاله. المغرفه ما بقاتش عندي، هرسها على الحلوف. بغيت تحزموا البنات، ديروا شي قصعه نوضه خمريضه كافحت ودرتها تشهيتها، ما نكذبش عليكم زوينة بزاف. كديروا بحال شي معلقه صغيرة. هذا معلقه صغيرة عندك. تيني بونبون. نسيت اليوم ما تفرقش بيننا بيناني وقيلا غدا حتى في العشية ما قارينش. هيا واش هاد القصعه ديالنا، هاد القصعه هادي للمتتبعين ديالي بالصحة والراحة وريوكي تيسيلو بالصحة والراحة ليكم، وكنتمنى نكون عجبتكم. وما تقولوش ساره راه ما حادقاش، حادقه ساره راه غير الوقت والزمان وصافي. البنات يلا معايا زيدو اختي، زيدو السيمو حيدي زينو سيمو زيد هاد القصعه هادي. انا ديما ليكم البنات ان شاء الله باذن الله. بسم الله نتوكلوا. تحزموا ترزموا ديروها، فهي دوا البرد الصراحة، دوا البرد يا اختي. بلاتي بلاتي اختي بلاتي بلاتي نشوفوا البنه فين كاينه البنات. سمحوا لي مثلا ناكل بالمعيار ماشي بيدي، ماشي حيت انا مصاوبه. اقسم بالله تا كاينه البنه، اقسم بالله. الله يا البنات مشهيتكم فيه. سمحوا لي اللي كتوحم ولا سمح لي والله، لك راه غزاله تبارك الله. دوقات سيما بازين، قول لي الصراحة كي جاتك الرفيسه. دوق ها حيت ماماك تتقول لنا دوق السيمو، دوق السيمو ورد عليا. هز هز دوق ودوز. انا تتكذب. هذا راه واحد ود الذين، هذا زينب اللي عندي انايا. كتبوها لزينب، ما تكتبوش كومونتيرات لسي محمد، كتبوها لزينب كي جاتكم زينب. يلا البنات كنتمنى. اسمع الرفيسه بالكعمه كتجيبني فيها تجي بيضة، كنحملهاش ما عرفتش كيحملوش الحلبة. درتها واحد شوية واعرة الحلبة، واعرة الحلبة مالها. يلا كلوا بصحتكم البنات، يلا بسلامه عليكم.